داير تغير، داير تنظف. كويس؟ فنحن بنشكر لك الوجود، لكن بسم الله معلش، لكن خليكم الدور ده عشان تاني تعمل لنا هيدك جايين وماشيين، جايين وماشيين. يا اخي البلد كلها ما فيك افضل. والله القاعدين برا في الخارج بتشرشحوا وبتكلموا، وصلونا، وصلوا اعراضنا، هم جزء من المهنيين، من تجمع المهنيين. هم انا بتكلم عن التغيير، انا بتكلم عن التغيير. هم جزء من الناس اللي حركوا الشارع اللي هم المهنيين، هم جزء من المهنيين. ونتمنى انه كلنا نحاول نخط النقاط في الحروف ونمرق بلدنا لبر الامان. انا عايز جملة مفيدة، قول لي جملة مفيدة عشان افهمك. فرصتنا اللي بنلقاها زي دي بننتهزها، بنقول كلامنا يا جماعة. عشان كده احنا ننتهز الفرصة، والان جات الفرصة عشان نصلح البلاد. طيب الكلام ده انا يا جماعة مكتوب ما حقي، لكن احسن امشي في كلامي يا اخوانا. قاطع يا سعادة، كهرباء قاطعه. بابور، في بابور، لا في بابور هنا، في بابور هنا، في بابور هنا، دوره كهرباء دي كيف؟ في بابور هنا. مبروك، شغل تمام، شغل تمام. دور البابور. هاي بابور. بعد ده بنتصارع اخوانا مع الدولار ده، الدولار ده بعد ده نحن يا جماعة كده نتصارع مع الدولار، وتو نمشي لعديل الدولار ده نشيبوه يرمينا ولا احنا نرمي باذن الله، باذن الله. ما بنقول شطارة نحن مننا، لكن الدولار ده عدونا الاول الليلة، الدولار ده بس احنا نمشي مع الدولار ده، ودارين انك تساعدنا يا اخوانا، دارين تساعدنا. الدولار ده هو نفسه صارعنا وصارعنا الناس ديل، عشان ما نستارى ما قلت ده احسن تمشي معانا دغري. والله كلامنا ده ما تهديد، لكن والله ما نخليه اصلا، ما نخليه. الحكاية اتبشقت. تتكون حكومة ترضي كل الشعب السوداني، حكومة ترضي كل الشعب السوداني. أنا مثبتة لو ما نقبل هنا. أنا إحنا يا جماعة الشيء دايرينه. نسبة الشباب فيهم كبيرة. نعم. نحمد ربنا أنه.